عتقتيني حق الله العظيم. اللهم كنت باغي هادشي ما لاقيش كيفاش غدير. ما لاقيش كيفاش شكون غيعاونني يشد بيديا. كتسولو كامل كان عندنا واحد بحال انت. الناس حد السؤال نتعاطفوا مع عبد القادر فاش قلبه تعطلب. التمنية ديالي هو هذا المشروع هذا. الوليدات، العائلة الكبيرة ديالنا، الحاجة اللي شارتني بزاف هي الام ديالو عبد القادر، ديما الام ديالو معاه. اي ام عندها وليد من ذوي الاحتياجات الخاصة الله يحفظها والله يقويها والله يعطيها العون. هانتوما ما كتفرقوش، غدا معاها صاحبي عبد القادر. الله يحفظك. ان شاء الله المشاريع ديالو. الامنية ديالي هو هذا المشروع هذا باش نعاون والديا ونعاون راسي، وهذا والله الا بزاف هذا صاحبي، هذا والله الا صاحبي بزاف. الحمد لله. صحتي. الله يجزيك. صحتي. الله يرحم الوالدين. زيدوا ما بقاش، زيدوا ما بقاش، زيدوا ما بقاش. هذاك الشيء اللي غندير والله. بيعوا وشراو، وان شاء الله الناس غادي تتعاطفوا معاك، والناس حد السوالم، الناس حد السوالم تعاطفوا مع عبد القادر. كنت جيت في الطريق.